أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجاءوا على قميصه بدم كذب قال بل سولت لكم قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل. والله المستعان على ما تصفون. وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه قال يا بشرى قال يا بشرى هذا غلام وأسروه بضاعة قال يا بشرى هذا غلام وأسروه بضاعة والله وكانوا فيه من الزاهدين.
والله عليم بما يعملون والله عليم بما يعملون وشروه بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواه وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواه عسى أن ينفعنا وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواه وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواه عسى وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تأويل وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من
والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما ولما بلغ أشده وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك قال معاذ قال معاذ الله وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك قال معاذ الله قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون لا
والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها صدق الله العظيم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. الرحمن علم القرآن
صدق الله مولانا العظيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الماهر بالقرآن مع السفرة الكرام البررة، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: زينوا القرآن بأصواتكم فإن الصوت الحسن يزيد القرآن حسنا، أو كما قال الإمام الشاطبي في متن الشاطبية: هنيئا مريئا والداك عليهما ملابس أنوار من التاج والحلى، يناشد في إرضائه لحبيبه وأجدر به سبلا إليه موصلا. فيا أيها القاري به متمسكا مجل له في كل حال مبجلا، وخير جليس لا يمل حديثه وترداده يزداد فيه تجملا. أيها الإخوة، نحن نشكركم صاحب الدعوة الأخي الغالي أحمد علي حفظه الله تعالى، هذه الحفلة المباركة، هذه الليلة المباركة، هذه الحفلة المباركة التي زينت بمناسبة المولد النبوي الشريف. أيها الإخوة، الآن الضيف المميز الذي جاء من مصر فضيلة القاري فضيلة الشيخ السيد محمد علي أبو المعاطي من جمهورية مصر العربية، أن يأتي يطهر قلوبنا وينور صدورنا بتلاوة القرآن الذي يتلو علينا من آيات بينات وذكر الحكيم، فليتفضل مشكورا وعند الله مأجورا.